رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. ما اتخذ الله من ولد وما كان معه من إله. ما اتخذ الله من ولد وما كان معه من إله. ما اتخذ الله من ولد وما كان معه من إله. ما اتخذ الله من ولد وما كان معه من إله. إذا لذهب كل إله بما خلق ولعلى بعضهم على بعض. إذا لذهب كل إله بما خلق ولعلى بعضهم على بعض. سبحان الله عما يصفون. سبحان الله عما يصفون. عالم الغيب والشهادة فتعالى عما يشركون. عالم الغيب والشهادة فتعالى عما يشركون. قل رب إما تريني ما يوعدون. قل رب إما تريني ما يوعدون. تريني ما يوعدون. تريني ما يوعدون. قل رب إما تريني ما يوعدون. قل رب إما تريني ما يوعدون. رب فلا تجعلني في القوم الظالمين. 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 وإنا على أن نريك ما نعدهم لقادرون. وإنا على أن نريك ما نعدهم لقادرون. फिर से पढ़ा. وإنا على أن نريك ما نعدهم لقادرون. ادفع بالتي هي أحسن السيئة. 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 أحسن السيئة. أحسن السيئة. نحن أعلم بما يصفون. نحن أعلم بما يصفون. وقل رب أعوذ بك من همزات الشياطين. وقل رب أعوذ بك من همزات الشياطين. وأعوذ بك رب أن يحضرون. وأعوذ
फिर से पढ़ें। وأعوذ بك رب أن يحضرون وأعوذ بك رب أن يحضرون حتى إذا جاء أحدهم الموت قال رب ارجعون حتى إذا جاء أحدهم الموت قال رب ارجعون حتى إذا جاء أحدهم الموت قال رب ارجعون لعلي أعمل صالحا فيما تركت كلا لعلي أعمل صالحا فيما تركت كلا لعلي أعمل صالحا فيما تركت لعلي أعمل صالحا فيما تركت لعلي أعمل صالحا فيما تركت كلا لعلي أعمل صالحا فيما تركت كلا إنها كلمة هو قائلها إنها كلمة هو قائلها ومن ورائهم برزخ إلى يوم يبعثون ومن ورائهم برزخ إلى يوم يبعثون فإذا نفخ في الصور فلا أنساب بينهم فإذا نفخ في الصور فلا أنساب بينهم يومئذ ولا يتساءلون فمن ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون ومن خفت موازينه فأولئك الذين خسروا أنفسهم فأولئك الذين خسروا أنفسهم في جهنم خالدون فأولئك الذين خسروا
فأولئك الذين خسروا أنفسهم في جهنم خالدون فأولئك الذين خسروا أنفسهم في جهنم خالدون تلفح وجوههم النار وهم فيها كالحون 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 ألم تكن آياتي تتلى عليكم فكنتم بها تكذبون ألم تكن آياتي تتلى عليكم فكنتم بها تكذبون فكنتم بها تكذبون فكنتم بها تكذبون قالوا ربنا غلبت علينا شقوتنا قالوا ربنا غلبت علينا شقوتنا وكنا قوما ضالين وكنا قوما ضالين फिर से पढ़े और मत खींचे वकुन्ना وكنا قوما ربنا أخرجنا منها فإن عدنا فإنا ظالمون ربنا أخرجنا منها فإن عدنا فإنا ظالمون قال اخسئوا فيها ولا تكلمون قال اخسئوا فيها ولا تكلمون إنه كان فريق من عبادي يقولون ربنا آمنا إنه كان فريق من عبادي يقولون ربنا آمنا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الراحمين يقولون ربنا آمنا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الراحمين خير الراحمين فاتخذتموهم سخريا حتى أنسوكم ذكري وكنتم منهم تضحكون حتى أنسوكم
صبروا أنهم جزيتهم اليوم بما صبروا أنهم هم الفائزون. قال كم لبثتم في الأرض عدد سنين قال كم لبثتم في الأرض عدد سنين قالوا لبثنا يوما أو بعض يوم فاسأل العادين. قالوا لبثنا يوما أو بعد يوم فاسأل العادين قالوا لبثنا يوما أو بعض يوم فاسأل العادين. قالوا لبثنا يوما أو بعد يوم فاسأل العادين قال إن لبثتم إلا قليلا قال إن لبثتم إلا قليلا لو أنكم كنتم تعلمون لو أنكم كنتم تعلمون أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون وأنكم إلينا لا ترجعون فتعالى الله الملك الحق فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم. لا إله إلا هو رب العرش الكريم ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون. إنه لا يفلح الكافرون وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين फिर से पढ़ें. وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.